بصلي ليك تفضل معانا سنين وسنين. شوفنا الأبوة الحلوة فيك وشايلنا في عينيك اللي تلين. عمرك ما تتأخر في يوم عن حد تعبان أو مهموم. وأحب أقولك على العموم هنا كل القداس يوم العيد كان في غايه الروعه بجد. برافو عليكم، اشكركم جدا جدا جدا. ذوق ومصليين محترمين خالص، تحبوا بعض جدا وكلكم لابسين نظارات في الغالب مش عارف الموضوع، بس بجد انا فرحان بيكم جدا. انتوا اللي كنتوا في البتاع اللي جوه دي؟ يلا يلا يلا.